سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار العملات الصعبة في السكوار أو السوق السوداء لبيع وشراء devises مقابل الدينار الجزائري. نبداو بالأورو. 100 أورو اليوم يبيعوها لك 2,740,000، إلا كانت somme كبيرة 2,745,000. كي يشرو عليك 2,720,000 حتى 2,725,000. 100 دولار اليوم يشروها عليك 2,350,000، كي يبيعوها لك 2,370,000. 100 pound اليوم يشروها عليك 3 ملاين حتى 3,010,000، كي يبيعوها لك ب3,050,000. هاد الأسعار خاصة بالسكوار في العاصمة. هاد الأسعار ممكن تختلف من ولاية إلى أخرى، من شخص إلى آخر، ومن تاجر إلى تاجر. انتم في التعليقات اكتبوا لنا شحال راه واصل الأورو عندكم اليوم، إذا ساومتوه اكتبوا لنا إذا راكم تبيعوا فيه شحال راكم حابين تبيعوه، parce que راني مهتمة باغية نشري. Sinon تقدروا حتى نتوما تتلاقاو في التعليقات، تبيعوا تشروا لبعضاكم، ممكن تبيعوا لبعضاكم باسعار مختلفة، je sais pas. الاورو تقريبا راه يوميا، اسبوعيا، واحيانا يوميا في ارتفاع، وهذا الارتفاع احنا ماناش حابينه، ماذا بينا بالعكس يهبط كما هبط الدولار. السلام عليكم. هذه كانت اسعار لنهار اليوم. والله غير حبس، عفوا سامحوني، اعتذر عن هذه الشوشره. المهم الاسعار لنهار اليوم كانت كيما هاك. اي اضافه ولا اي حاجة حابين تزيدوها في التعليقات زيدوها لنا. تحبوا تعرفوا سعر اي مبلغ واي ورقة، لانه حتى هاد الورقات وهاد الاسعار راه ممكن يختلفوا، كي تكون مثلا 500 اورو يبيعوها لك بسعر اخر، يعني على حسب الهيبة، راكم عارفين 200 اورو على حسب الهيبة. هذا البيع خارج البنوك. نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم يكون نال اعجابكم. الى عجبكم الفيديو واستفدتوا، كيفاش يقولوا، فضلا وليس امرا ديروا like، ديروا commentaire، partagez الفيديو. ال like تاعكم راه يفيدني بزاف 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 لدرجة ما تتصوروهاش. Déjà رانا في حوالي سنة كاملة ولا اكثر نهضروا على الاورو، normalement صايرة ولا عندنا جمهور كبير ومعتبر تاع الاورو، فما تبخلونيش من ال like ومن ال commentaire وال partage. ولا ما كنتش متابعيني ديروا abonner، ولا ما كنت تخسروا والو، بالعكس تربحوا وتكسبوني انا في حياتكم. شكرا على المشاهدة والى اللقاء.